كاينش باه تحبس، ما كرهتش، ما نقول له ودي والله الا نحوس شغل خطره جاوبته بها ثاني، والله ما خممتش فيها، نطقها direct، والله الا نحوس على ثغره نمنع، نحوس على ثغره نمنع. قلت له 0.5%، كون نقول لي هذيك بالك نمنع، نروح نتبع 0.5، المهم نمنع، المهم نخرج. كل شغل تحس روحي طايح في بير، طايح في بير هكا تاع ادمان، هاز ايدي هاك نستنى بانسان يدخل له على ايدي ويخرج، حوس نخرج من البير هذاك وخلاص. انسان خلاص كره، ما عاد نتحمل والو من المشاكل، من بعض الامور والضغوطات، خلاص الواجب يبيسوا تعدو. زيد كاين ناس اصحابي رسول الله توفوا الله يرحمه. خطره يعيط لي واحد من الاصدقاء من البلاد ديالنا، عيط لي ثاني هو كامل التناول تاعو الجرعات كان شغل يتناول، عيط لي والله لا يبكي يا غوث، يبكي يبكي بالدم. يقول لي الذهبي على بالك وين وصلت؟ قول له شبيك يا غوث؟ الذهبي راني ندياليزي من جرة ليريكا هذه. أوه. والله الذهبي راني ندياليزي، خطيك راك جاي ليها، خطيك راك جاي ليها، انا في طريق واحد انا وياك راني لحقت، انا خطيك. اما انت هذيك هي زدت كرهتني كرهتني. خاطر من الخطرات هكا صارت مشاكل كذا، استدعاني عمي الله يرحمه على كل حال، استدعاني عمي عنده البر، قال لي الذهبي شوف راك صمتها في سنوات كذا وش كاين وش كاين، باغي ندوك مصحة تاع ادمان. قلت له صحة تاع ادمان، شغل ما تقبلش الفكرة، لاني علاش طيلة السنوات وانا ناكل بالدواء 5 انواع ادوية حتى ل6، ما تقبلش كلمة انك مدمن. قال لي اسمعني واش نقول لك، ثم خبطت في راسي قلت الذهبي هذه الثغرة اللي تحوس عليها، هذه الفرصة تاعك. تبعت ومشيت معاه، طلعت الجزائر، طلعت الجزائر، رحت انا وصديق في المستشفى تاع بيتي. دخلنا وقال لي قول له يشدك، قال لي قول له يشدك، قلت له معليش. دخلنا من بعد الحق الدور تاعي الا بعدين تفضل. دخلت حكيت للطبيب واش كاين، وريته حط لي فوطه وريته الصوالح، قال لي يو واش هذا؟ واش وصلت الامور هذه؟ قلت والله ماني عارف، قلت لي هنا نحوس باش نبرد وماذا بك تشدني يعني. قال لي روح شوف، شوف جماعة البيكورة شوف كذا، هذوك هما اللي تشدني، ثم النوعية تاعك ما عندها علاج، بصح تبعني حرفيا واش نقول. قلت له هذاك لاباس عاوني شوي، مش معاونيش عاوني. كملت معاه، جاني ال rendez-vous نهار اللي كملت الشهر، الحاج يوم ال rendez-vous قال لي دير les analyses عاود رجع لي. كي درت les analyses عاود رجعت له، كان عطني السلام عليكم انا وصاحبي هذا، السلام عليكم صاحبي السلام، عطينا les analyses شاف، قال لي يوه، قال لي بريكابالين ما كانش. قال له صاحبي، قال له ايه؟ قالوا لي ريكا ما كلهاش، قالوا تبع 3. يا ولد الطبيب باك فرحنا بحظنا، قال لي يعطيك الصحة ولد، يعطيك الصحة. قال لي نقص لك 3 ولا ما نقصلكش؟ قلت له ما تنقصليش، خليه خليه كيما راه. قلت له ما كنت خايف، ميزاني من العلاج كنت خايف، قلت له خليه كيما ما تنقصليش. قال لي ريكا، قلت له ما كاينش، راك تشوف les analyses. قال لي روح عاود 3 وهذا عاود رجع لي بعد شهر. صاحبي هذا واش قال لي؟ قال لي الباب انتهى السنة من مدمن غير قانوني الى مدمن قانوني. كون خبطني بكف كي قال لي الكلمة هذه، كي قال لي الكلمة هذه شديت l'ordonnance ديك طف. طيب شوف حتى المنافق يكون انسان في حاجة علاج ولا حاجة، حتى صاحبك يكون معك يعطيك طاقة ايجابية، هذاك شوف عندك 40% من نسبه العلاج تاعك، المرافق تاعك، لانه على هذاك يحاول يقدم لك طاقة ايجابية. انا هذا صاحبي كي كان معايا وش يجيني كل 12 ساعة 13 ساعة يقول لي تابعني، يقول روح يكلمك في التليفون، الو ربي اللي فيت عليه هذيك شحال تبقى في الدم، لا يا اخي يقول هو الذهبي راك مليح، عطني ربي اليوم شغل يعطيني واحد الطاقة مليح، شغل هو كان يدير لي في ال courage. عاود رجعت للطبيب قال له يدير، قلت له هاي les analyses، ياخذ ما يلقى والو، قال له ديرها ما كلا والو. الطبيب فرح قال لي والله اسرع فترة علاجية، قال لي معاك والو، قال لي كنت نضرب فيك 10 شهور، كل خطره نقص لك، كل خطره نقص لك، كل خطره نقص لك. قال لي بصح انت عندك اراده، قال لي انت باغي تبرا، انت انسان تحوس تبرا، مش انسان جايبينك ولا محتمين عليك. قلت له انا انسان تحوس تبرا صح. قال لي نوصيك كمل فيها. نقول لكم اخوتي حاجة، اي انسان يقدر يحبس، خاصة الكيمون الكعبة والزوج والخمسة والستة والسبعة ماهيش حاجة. يعني قلت لكم الكميات اللي كنت تناولها، اي انسان كنت تناول 20 25 30 دواء مخلط، 4 انواع ادوية 5 يومي، كي دير رمضان ياسر عمر. الصعيب مش هي انك تحبس، الصعيب انك تتخذ قرار في نفسك وتقول اني خلاص الشيء هذا افرق. الصعيب صح في الاول تبان لك صعيبة، بصح هي والله غير تبدا فيها ربي يكمل لك، ربي يسهل لك فيها. اطلق السفينة بتاعك في بحر التوبة واجعل زادها التقوى شعارا واتكال على الله، ربي يسهل لك فيها. لذلك ننصح اي شاب. اي انسان في الشيء هذا وراح شغل يستصعب الفكرة هذه انه يحبس، انه كذا مستصعبين عليه، والله ما هي حاجة. والله اتخذ قرار بنفسك واتكل على ربي وروح. والانسان اللي ما سياش الحاجة لا اللي يسمع بها، انصحه ما كان له، واياك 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 سيء، لاني هذاك هو الدمار تاعك، هذاك هو الدمار تاعك. ان شاء الله يكونوا مثال للشباب هذا.